هي عندها الطوموبيل ديالها ولكن ما عارفاش لمن غتسقسي، واش شي واحد دايز من الطرف. ما يمكنش. حنا كنقولوا نتوما غادي تساهموا معاها اولا تساهموا مع هاد الناس هادو، توصلوا لهم الفيديو، خليو الفيديو يوصل. اخوان السلام عليكم، هذه دابا 9 ديال الصباح، هذا غير مثال ياك، ما علينا. طلعت في الطوموبيل ديالي، شنو هما الحاجات اللي خصني نراقب؟ هذا ال message هذا موجه للناس اللي كيف ما كنقولوا مبتدئة عاد شرات الطوموبيل، كتجيب الطوموبيل توكل على الله تمشي تخدم تمشي هذا، خصها ضروري تراقب واحد الخمسة ديال الحاجات، انا غادي نعطيهم لكم تراقبهم مزيان. صافي على بركة الله. اول حاجة غادي نجي ياك، خلاص الساروت ديالي ها هو منزل هنا، غادي نفتح ال capot ديالي، ها انا فتحت هنا، غادي نعلي دابا ال capot ديالي هنا. غادي نعطيكم شي حاجات اللي ضروري خصكم تراقبوهم في هذا الموتور ديال الطوموبيل ديالكم. علاش؟ باش هاد الطوموبيل هادي ان شاء الله تبقى معكم مده طويلة، باش هاد الطوموبيل تبقى معاوناكم. الانسان اللي كيمشي للخدمة الله يحسن العون، تبقى معاه الطوموبيل مزيانه، الانسان اللي خدام بها، الانسان اي واحد خصو ضروري يراقب هاد الشيء هذا. من الاحسن كل نهار جيتي الصباح ماشي الطوموبيل ماشي الخدمة ديالك، ما تخسر والو، تخسر 2 دقائق. صافي الاخوان، اذا على بركة الله. اول حاجة غادي نجي لهنا ياك، خلاص الصباح الطوموبيل كتكون باردة، غادي نجي وغادي نرد البال لهنا لهاد القرعة هادي، نشوف واش هاد العبار هذا هاد الماء في ال maximum ياك اولا في ال minimum. الا لقيتو في ال minimum نزيد له شوية نوصلو لل maximum. هذه اول حاجة. اذا شنو غادي نراقب؟ قلنا قرعه الماء. ثاني حاجة اللي خصني نراقبها هو هاد الزيت ديال الطوموبيل. اذا في الصباح غادي تجبد هذا ياك، تحيدو وغادي تمسحو بواحد كلينكس. ودابا غادي نشرح لكم الطريقة بالضبط. هنا غادي نردو هنا ونجيب كلينكس، خليك هيداك بلاتي نعاودو في المطعو، غادي نوريكم الطريقة الصحيحة. بقى تما نجيبو هيدا، ها انا جبت هاد كلينكس ها هو باش نشرح لكم الطريقة بالضبط. غادي نجبد ياك وغادي نمسح، ها هو، ها انا غادي نمسح هاد العبار ديال الزيت كامل. شوف كيفاش رجع جديد. دابا عاد غادي ندخلو ياك، شوف ها هو، ها انا غادي ندفع ياك حتى نلقى يعني حتى تيوقف وغادي نجبد. شوف دابا الاخوان غادي نشوف العبار ديالو فاين. صافي كنشوفوا. اذا هذا الا شفتوه صافي في ال maximum هو فايت. انا علاش الطوموبيل عندي مديماريا عليها كيوصل يعني كتلقاه طالع بزاف، ولكن المهم اللي عليه العمدة هو انه هو يعني في ال maximum. صافي غادي نرد هذا، وإلا لقيتو ناقص، الا لقيتو ناقص طبعا غادي نفتح ونزيد لها الزيت اللي كتبقى لي في الماليطه، ولا ما كانتش عندي خصني ضروري نشري الزيت ونزيدها لها، او الا كان قريب ال vidange نعدلو. الانسان ما يبقاش يستهم بال vidange. نردو العبار ديال الزيت ونثبتو عليه، شتي تيدخل الموطع ديالو مزيان. ما علينا نكملوا. اذا حنا دابا راقبنا الماء، راقبنا الزيت. واحد الحاجة كيف ما كنقولوا لي بزاف د الناس كيردوا لها شي البال كاع في مرة، لا لا, لا سيمانه لا شهر لا عام لا، هو هذا الاخوان ماشي د اللعب. هذا سبق اللي هضرت عليه، هذا ماشي د اللعب. الزيت ديال ال frein، الزيت ديال ال frein هذا الاخوان الا لقيتيه ناقص ما خصكش تزيدو، الا لقيتيه ناقص ما تزيدوش. رد البال البلاكيطه ديال ال frein هو الاول، رد البال لقيتيه ناقص الا ما كاين لا fuite لا والو لداخل، مشي لل plaquette ديال ال frein. هنا غادي تجي وغادي تشوف البلاكيطات ديالك، اولا ملي كتفراني واش كتسمع شي صوت، واش كتسمع شي صداع، واش كتسمع شي حاجة. هادو كامل العوامل كيأثروا. علاش؟ ملي كينقصوا ديك البلاكيطات يعني كيحفاو، كتبقى باش يشبر لك ال frein كتبقى في مثلا نقولوا ديك ال liquide كيدفع واحد الجهد زايد عاد كيشبر ال frein. اذا من القرعة كينقص، غير غادي تبدل البلاكيطات غادي يعمر ديك ال liquide غادي يرجع، حيت غادي يبقى يعني عنده ما عندوش l'espace بزاف، يعني ال plaquettes عامرين. فهمتوا؟ كاين واحد الناس شنو كيعملوا، كيلقاو ديك ال liquide ديال ال frein هنا ناقص، كينوض كيزيد له. ملي كيزيد له نتوما كتعرفوا كيدوز واحد المدة كيجي لهنا كيبدل ال plaquette ديال ال frein. ملي كيبقى يتكي على ال frein كيلقى هادشي كامل عمار هنا بالزيت، يعني الدعوة كاملة كترجع عنده liquide ديال ال frein. صافي الاخوان عقلوا عليها. اذا هذه من جهة كنتمنى تكون فهمتوها. والحاجة اللي باقية لنا هي هاد ال batterie. هاد ال batterie الاخوان كيفاش غادي نعرفوها؟ بزاف ديال الباتريات الاخوان هنا كتكون عندهم واحد اللعيبة منها لكم مزيان شوفوها. شوف هنا غادي نمسح، الا لاحظتوا طللتوا لداخل، شوف هذا غادي يبان لكم بانه راه باقي خضر. ها انا غادي نوضحوا لكم، ها هو لداخل خضر. الا لقيتوه خضر عرفوا بان ال batterie راه باقي مزيان، والا لقيتوه بدا كيكحال يعني صافي مبقاش خضر عرفوا ال batterie بدا كيعيا. هادو حاجات راه مهمة خصكم تراقبوهم. خلاص الماء ديال ال essuie-glace حتى هو. اذا لاحظتوا واحد الله، جوج لا شريك له، ثلاثه، اربعه، والماء ديال ال essuie-glace خمسه. هادو هما خمسة الحاجات اللي كل صباح خصك ترد منهم البال. حاولت ما نطولش عليكم حتى نعمل لكم ان شاء الله شي حاجة اللي ناضيه، صافي، باش ما تهلكوش الطوموبيل ديالكم وحتى الجيب ديالكم ما تهلكوش. عقلوا على هذا الشيء مزيان الاخوان، وخليو هذا الفيديو يوصل بزاف ديال الناس. بزاف ديال الناس كيكونوا محتاجين بحال هاد المعلومات هادو. والله العظيم تكون اخر عاد شرا الطوموبيل، كاين السيدة الله يحسن العون ما عندهاش اللي يوري لها. راه ماشي اي واحد خلق معلم، الله يحسن العون. كاين اللي كيف ما كنقولوا هي عندها الطوموبيل ديالها ولكن ما عارفاش لمن غتسقسي، واش شي واحد دايز من الطرف ما يمكنش. يعني بحال اللي كنقولوا نتوما غادي تساهموا معاها ولا تساهموا مع هاد الناس هادو، توصلوا لهم الفيديو، خليو الفيديو يوصل. ما خسرتي والو، تفرج شي، خلي معك واحد like، واحد التعليق كيف ما كنقولوا من القلب. الفيديو ديال اليوم كان هو هذا، وما تنساوش دائما كيف ما كنقول لكم ملي تساليو هبطوا ال capot ديالكم، تاكدوا منه واش مشدود مزيان، صافي. هايدا وهذا مكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.